بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بالتعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها الشيخ الدكتور عبد الله بن علي أبو عش المالكي، الشيخ مندوب مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية فرع أبها، أصحاب الفضيلة أعضاء مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بالشراكة مع مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية وضمن برامج دار المهتدين الجدد، والذي تنفذه وتشرف عليه إدارة دعوة وتوعية الجاليات بالمكتب، يسرنا في هذه الليلة الطيبة أن نحتفل بتكريم الدفعة الأولى من المسلمين الجدد الذين اجتازوا بنجاح المستوى الأول من الدورة التأسيسية للمسلم الجديد، وكذلك تكريم الفائزين في مسابقة السيرة النبوية. بدأت هذه الدورة في 10 من شهر ربيع الثاني 1436، وقد سجل فيها أكثر من 60 دارسا، وبعد شهر ونصف من الجد والاجتهاد، وبعد الاختبار الشفهي ثم الاختبار التحريري، تمكن بحمد الله 38 دارسا من مجموع 60 من اجتياز المستوى الأول من الدورة التأسيسية، 34 منهم من الجالية الفلبينية، و2 من الجالية الهندية، و2 من الجالية السريلانكية. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise and thanks due to Allah, most beneficent and most merciful, and peace and blessings be upon the seal of the Prophet Muhammad. May Allah be blessed with him and all his companions and followers until the day of resurrection. In this nice night, Abha Cooperative Center for Coal Communities, partnership with Sulaiman Abdul Aziz Al-Rajhi Foundation, celebrate the graduation of the first group new Muslims who achieved the requirements of the first level of basic course for new Muslims. This course started in 10th of Rabi' al-Thani 1436 with 60 students and last for a month and a half. 38 brothers have graduated. 34 of those brothers were Filipino, 2 were Indian, and 2 Sri Lankan. خير بداية لكل بداية. القرآن الكريم ومع الشبل ريحان بن عبد الرحمن ابن الداعية المهندس عبد الرحمن الفلبيني، الداعية المتعاون مع المكتب، وهو وعائلته ممن أسلموا في المكتب ولله الحمد. ريحان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله. كلمة ترحيبية لفضيلة رئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها الشيخ الدكتور عبد الله بن علي أبو عشي. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل أن أبدأ أشعر بابتهاج شديد
بعد سماعي لهذه التلاوة من ابننا ريحان بارك الله فيه وفي والديه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على منقذ البشرية من ظلمات الجاهلية إلى نور الإسلام. ثم أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أقول: ما أجمل التكريم للكرماء، ما أجمل الوفاء والتقدير للسفراء، وما أجمل التهنئة للعظماء. ثم أقول: ما أجمل أيضا أن يحتفى بشريحة لهم مكان خاص في هذه النفوس. أما الكرماء فأخاطب صرح دعوي خيري آثاره فاقت الحدود وتجاوزت البلدان المختلفة، وتمثلت في مؤسسة خيرية هي مؤسسة فضيلة الشيخ سليمان بن عبد العزيز الراجحي. كوكبة ممن عرفنا عنهم والله الصلاح، أكرمهم الله وأكرم الله المؤسسة بهذه الكوكبة من العاملين الذين مثلوا جسر من الخير وإمداد العون لمراكز دعوية وجهات خيرية، ومن ضمنها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في أبها. فاختلطت بهم واحتكيت بهم ووجدت فيهم التفاني في خدمة العمل الخيري عامة في المنطقة، وبالأخص المكتب التعاون مع المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. كوكبة من الأخيار الصالحين، لهم منا أصدق الدعاء والتقدير على ما قدموا. وما هذه الأمسية إلا من ثمرات هذا العمل التعاوني بين المؤسسة والمكتب التعاوني، وهذا البرنامج الذي كان أمنية لدى الأخ حسن بن محمد الأسمري، والحمد لله أنه أصبح حقيقة في هذه الأمسية. أيضا لا أنسى مضيفنا لهذه الليلة بعد ضيافة طبعا إدارة دعوة وتوعية الجاليات، ألا هو الشيخ عثمان البشري. فلقد شهدت هذه القاعة أكثر من لقاء، وكنا نجد أبا محمد دائما في التجاوب اللا محدود حقيقة في جميع مناسبات المكتب، فله منا جزاه الله خير. ولهذه الأسرة الكريمة جزيل الشكر والدعاء أن يثيبهم الله ويعظم لهم الأجر. أما السفراء، عندما أتكلم عن شريحة السفراء فهم أنتم يا من نحتفي بهم في هذه الأمسية، مسلمون جدد، وما أدري عندي تحفظ بهذه الكلمة جدد. أذكر وأنا أعمل في رابطة العالم الإسلامي كان هناك نقاش كبير حول كلمة جدد، إلى متى يبقى المسلم جديد؟ هل هو بعد مرور فترة محددة، بعد استدراكه وتحصيله لقدر معين من العلم؟ المهم أنه كما يقولون في اللغة الإنجليزية debatable issue، ولكننا نستخدمه فقط لتوظيف هذا المصطلح لبرامج مثل هذه البرامج الجميلة التي تقدم لهم. فنعتذر منكم، وإن بمجرد الإنسان يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو أصبح مسلم، ويكفي أنه مسلم دون أن استخدام الجديد، ولكنه للظروف التي ذكرتها لكم. أما الفعلاء فهم مجموعة من إخوة وأخوات، بعضهم بيننا وبعضهم الله المستعان غادروا هذه الحياة، وأقصد بهم مؤلفون كرماء تكرموا على المكتب التعاوني بعصارة جهدهم في تأليف كتب جعلوها سبيل ووقف لهذا المكتب. وأنا أمام قامة كبيرة
فضيلة شيخي وإمامي في فترة من الفترات في ولاية كولورادو الشيخ محمد مريزن عسيري. هذا الرجل الحبيب ألف كتاب عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم تم ترجمة هذا الكتاب إلى اللغة الإنجليزية، وأيضا في تشاور وتعاون واتفاق مع مؤسسة الراجحي والأخ عوض جزاه الله خير هنا يمثلهم. تم شبه الاتفاق أن يترجم هذا الكتاب إلى اللغة الدنماركية، وتعلمون لماذا، واللغة الفرنسية، وتعلمون أيضا لماذا، ثم ينشر في العالم. وقد رفع بالطلب بتحمس كبير من هذه الكوكبة الذي بدأت حديثي عنها، كوكبة من الإخوة الإداريين في هذه المؤسسة هنا في منطقة عسير، رفعوا هذا الطلب إلى الرياض، ونلتمس دعاءكم أن يجد القبول ويصبح هذا الكتاب العظيم إن شاء الله في متناول الجميع. ثم أزف بشرى إلى فضيلة أبو أسامة أو أبي إسامة أن هذا الكتاب العظيم أصبح عالمي، من منطلق أن جعلنا مسابقة له في مديرية الشؤون الصحية بتوجيه ومتابعة من شيخنا الفاضل عوضة بن حسين الأحمدي، وفي مستشفى القوات المسلحة، وفي جامعة الملك خالد. ثم أزف إليك بشرى قبل يومين فقط حمل هذا الكتاب مع المسابقة وأصبح كتابا إلكترونيا، والمسابقة الآن قدمت للعالم، ونسأل الله أن يجزل لك المثوبة ويعظم لك الأجر. وهنا والله إننا نغبطك يا دكتور محمد على هذا الشيء. أما بقية إخوة وأخوات ليسوا معنا ولكنهم معنا بآثارهم، فأتكلم عن الأخ يحيى جورج ماكسويل، أخ أمريكي أسلم في المكتب منذ فترة، وقدم عصارة جهده أيضا، تمثل في 3 كتب تقريبا، وجعلها وقف والآن ترسل إلى 193 دولة. وقبل هذا وذاك كتاب منهجي كنت أتمنى أن أراه، والحمد لله أن حقق الله هذا الحلم على يد فضيلة الأخ الحبيب حسن بن محمد الأسمري، وهو كتاب Illustrated Guide for New Muslim. كتاب كنت أتمنى وجوده وكان لا يوجد في الساحة مثله، والحمد لله هذا الكتاب أيضا تم إرساله إلى 193 دولة في العالم، وهو كتاب جمع المعلومة المراجعة الشرعية الدقيقة والصور التوضيحية التي تصور هذه الأمور من عبادات ووضوء وتيمم ونحوه. ونفع الله بهذا الكتاب كثير، ونسأل الله أن يكون في ميزان حسنات الأخ حسن جزاه الله خير. نعود فنتذكر أيضا الأخ محمد جودة وكتابه هل صلب المسيح، وأيضا ألف هذا الكتاب منذ سنين وجعله وقف لصالح المكتب التعاوني دون أي عطاء، لأنه ينتظر العطاء من أكرم الأكرمين أسوة ببقية من ذكرتهم. أما الأخت التي لن ننساها ونترحم عليها الدكتورة عزية طه، فقد أهدت لهذا المكتب ومنذ سنين طويلة كتابين، أحدهما يعرف الأخ عوض جزاه الله خير بحكم أنه من المؤسسين لهذا المكتب، يعرف أنه كتاب مرجعي وعلمي كبير، بل كان رسالة الدكتوراه لها في أمريكا فأهدته كما هو وقفا للمكتب. والكتاب الثاني قبل أن يتوفاها الله كتاب باللغة الإنجليزية مفيد جدا، يتكلم عن الإسلام والنصرانية، فنسأل الله أن ينور بها قبر هذه الكتابين ويغفر لها ويرحمها، ويجعل هذا الكتابين وما قدمت أيضا من محاضرات، فكانت رئيسة القسم الدراسات الإسلامية في جامعة الملك خالد وقدمت الكثير، بل ربت كثير من الدعاة، فهي غائبة ولكنها حاضرة بهذه الأعمال التي ذكرتها لكم. نأتي على شريحة العظماء. حقيقة عندما أقول عظماء والله ليس فيها مجازفة وليس فيها أقصد مبالغة، وإنما أتكلم عن هذه الإدارة التي نرى ونعيش هذه الأمسية لمساتها، إدارة دعوة وتوعية الجاليات بقيادة وتوجيه وبركة أخي الحبيب الأستاذ حسن بن محمد الأسمري. نقلات كبيرة ونقلات متتالية ونقلات سريعة، وما هذا البرنامج الذي نحتفي بإخوة تخرجوا فيه إلا برنامج قد يكون فريد في المكاتب التعاونية الموجودة في المملكة والتي تتجاوز عددها تقريبا 400 مكتب.
فأهني الأخ حسن وأهني كوكبة من الإخوة الأساتذة والدعاة، الأخ محمد آل توم الذي أيضا تولى إعطاء والإشراف على هذا البرنامج في وقت معظمنا في إجازة يوم الجمعة من الساعة 10، بينما هذا البرنامج يبدأ من 9:30 أو 10 إلى الساعة 12 كل يوم جمعة. فسبحان الله، أناس عرفوا قيمة الوقت وضحوا براحتهم وإجازات عائلاتهم وأبوا إلا أن يدرسوا شريحة غالية علينا وهم أنتم المسلمون الذين الجدد الذين نفتخر بهم حقيقة. وأيضا كوكبة من الأساتذة والدعاة الذين انضموا لهذا المكتب. فيا أخ حسن أهنئك بهذا الإنجاز، وإنجازات كثيرة سبقتها وستتلو أيضا تلحق بها بإذن الله. أيضا لا يمكن أن تتم هذه الأمور لولا أن الجهاز ككل، وعندما أتكلم عن الجهاز أتكلم عن كوكبة من أعضاء مجلس الإدارة، حقيقة أنهم كثر، ولعل أبو حسين يمثلهم جميعا. وربما يا حسن في المستقبل نعقد مثل هذه اللقاءات في بيوتهم بالتداول لكي نضمن وجودهم. فلعل لهم عذر، ولكن الأخ عوض جزاه الله خير يمثلهم ويكفي ويسد إن شاء الله. أبو عاصم جزاه الله خير، عندما أتكلم عن الإدارات وفي مقدمتها إدارة الدعوة والإرشاد، أبو عاصم لن أنسى له موقف قدر الإخوة وإخوته في الله، وأنا عارف أن كان هذا الأمر على حساب أمور كثيرة. فالرجل أصلا مشغول بأمور لا تقل أهمية عن إدارة دعوة التوعية، إدارة الدعوة والتوعية في إطار اللغة العربية، ولكن أبى نبله وكرمه وشهامته إلا أن يقبل بطلب وإلحاح إخوته، وتولى هذا الأمر بعد مغادرة وعدم مغادرة أبو محمد الأخ عبد الله الشهراني، ولكن آثاره بقي بيننا الحمد لله. وهذا يا إخوة الذي يبقى، أن الإنسان قد يغادر بجسد هذه الحياة، ولكن ما يقدمه وما يعمله وما يخطط له يبقى له حسنات بإذن الله. فرحمة الله على أبي محمد، ونسأل الله أن يبارك في خليفته وأيضا أستاذه الشيخ الله يحفظه فايز الأسمري، وأن يبارك له في الوقت، وكوكبة من الإخوة المتعاونين معه. أيضا لا ننسى الجهد الجهيد لفضيلة مدير عام مكتب التعاوني الشيخ الدكتور سعيد البشري جزاه الله خير، والذي ظروف معينة بارتباطه مع والديه لم يستطع أن يكون بيننا هنا، فنسأل الله ينزل له المثوبة على تضحياته بالوقت. هذا الرجل أحيانا لا يعود إلى بيته إلا بعد الساعة 11 مساء، وهو يقدم ويخطط ويتابع هذا المكتب ونشاطات هذا المكتب بإداراته الكاملة. أيضا لا ننسى الجانب نصف المجتمع، الإدارة النسائية أو النسوية بإشراف الأخ أبو زياد جزاه الله خير، تأتيني عن طريق الواتساب نقلات جميلة جدا في هذه الإدارة ونشاطات، وأهنئهم حقيقة وأهنئ أنفسنا والجميع وأنتم من أولهم على 100 محاضرة ب100 داعية ب100 موضوع مختلف. هذا والله إنجاز كبير، وما أظنه يأتي من فراغ، وإنما يأتي من إخلاص الحمد لله وعطاء وجهد كبير لا ينسى. لا أريد أن أطيل عليكم لأننا الليلة في الابتهاج والاحتفاء بكم أيها الإخوة الكرام، إلا أنني أختم فأقول وتأذنوا لي في هذا الشيء، عندما أتكلم عن السفراء فأقصد بهم إخوة درسوا هذه الدورة وامتدت لشهر ومكثفة وحققوا فيها نتائج، بل تقريبا عدد لا بأس فيه حصلوا على درجة امتياز في هذه الدورة، وهذا الدليل على حرصهم جزاهم الله خير. إلا أنهم الآن وهم أيضا في الماضي سفراء لهذا الدين العظيم، وتأذنوا لي أن أتكلم معهم بلغتهم لعلها تصل الرسالة، بأنهم سفراء حصلوا على العلم، والآن يبدأ المسؤولية والتحدي، وهم أهل له بأن يقدموا ما تعلموه في هذه الدورة المباركة بإشراف الأساتذة الأفاضل، أن يقدموا إلى المجتمع ويقدموا ما لديهم. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول بلوا عني ولو آية. فنقصد بهم جزاهم الله خير أن يقدموا ما تعلموه
وللمجتمع وفي إطار مجتمعاتهم سواء هنا أو حتى عن طريق الحمد لله وسائل التواصل الاجتماعي، عن طريق يقدمون هذا الزاد العظيم إلى ذويهم في بلدانهم أينما كانت بلدانهم. Dear respected brothers, I just said in the Arabic that I greet 4 categories of people. The first category is those who are generous, kind to us, exemplified in the cooperation between the administration of communities and the charitable foundation, or you call it establishment, of Al-Raji. And Alhamdulillah, we have brother Sheikh Awad Al-Shahrani here representing this charitable community or society or foundation that helped us to realize the course that you went through. So I say to them, thank you very much, and may Allah reward them for what they have done. And then also not to forget our host today. Yes, we are hosted by the administration of Call and Communities, but I mean the place-wise, we are hosted by the generous Uthman al-Bishri, who offered this hall every now and then to our activities. So to him we pray that Allah will accept his deed. The second category is you, brothers, Sufara. Sufara in Arabic means ambassadors. And you are ambassadors not of states, of companies. You are ambassadors and doing the work of prophets and messengers. You are ambassadors of Islam. So Allah, alhamdulillah, has fated that you will save your soul and you become Muslim. Then you went through this course for nearly a whole month with very dedicated hours every Friday. Now, alhamdulillah, that Allah has given you this knowledge, we are expecting from you a lot. We're expecting from you that you will pass this knowledge that Allah will ask you about, because you know better than me that the Prophet, peace be upon him, say, convey from me even one verse. So what shall we say? Allah has given you, alhamdulillah, through the activity of the brothers in the course, the knowledge. Now it is time to pass this knowledge to your relatives, to your colleagues, and so on. And I am sure you are planning this. Then I addressed a category of people and I call them those who are active. Active, they wrote books, they authorized books, and they gave this book as kind of endowment to our community center. And alhamdulillah, جزاك الله خير. بس الكتاب الأزرق هذا ودي تعطينا الله يسلمك. Alhamdulillah, we have the author. And that is why I took the agreement of Brother Hassan that it will be a surprise for you, that those who passed through the course will be handed their prizes, inshallah, through the author himself who is with us here, Brother Muhammad Mrezin Asiri. May Allah reward him. He wrote this great book. It's been translated into English, and alhamdulillah, I take the permission from Brother Awad Al-Shahrani to allow me to say that, alhamdulillah, we arranged with the Al-Rajihi Foundation to translate this book into Danish, Denmark, and you know why. And after that, caricature about the Prophet, peace be upon him, and also into French, and you know also why. Then it will be spread to the world, inshallah, in 3 languages. And the original language, Arabic, is also, alhamdulillah, available. So I congratulate Brother Muhammad, and also I congratulate Brother Hassan Al-Asmiri for his important book, Illustrated New Guide for New Muslim, whom you know very well. And also we have Brother Yahya George Maxwell, who wrote 3 books and just assigned it to our community center. And also Brother Muhammad Joda, who is at the University of Najran, and he wrote a great book in English about Jesus, peace be upon him. And again, he gave it as a gift to our center. And not to forget our sister, Dr. Azia Taha. May Allah make paradise her abode. She passed away. She's away, but she's with us. She's with us that she devoted her PhD thesis to our community center. And another book about Islam and Christianity. And another 3 books really. Now these books are sadaqah jariyah, continuous ajr, continuous reward for her. She died, but she left good deeds. And that's a message to you and to me, brothers, that try to leave something, good deed in your life, by giving a speech, by writing something, by translating something. And I am sure we are all doing this without me reminding you. Then I talked about the great people, ulama, exemplified in this blessed administration, the administration of Call and Communities, run and directed by Brother Hassan Al-Asmari. May Allah reward him and bless his time
his life, his health, and his family. He's surprising us with this beautiful, productive activity every now and then. And what we are celebrating tonight is one of the important activity, that is Newly Muslim Forum, the course that you have taken, along with the brother Muhammad Al-Tom and also the other brothers who joined this. Of course, all these wouldn't have been achieved without the board. We have a board for the community center. I am sorry to say that only we have brother Awda as usual, may Allah reward him. He's present with us and he's always with us. So he's representing all of them, and we were expecting them to come, but I don't know what's their excuses. Also, not to forget the head and the manager or director of administration. We have the administration that is delegated to the Arabic language. We have Sheikh Faiz Al-Asmari, who is working day and night to propagate the Arabic section of Da'wah. That is to make Da'wah exemplified in many activities that they are doing. Also, not to forget the women's side in Islam. Islam has dignified women. They are part, or they are the other half of the society. So alhamdulillah, we have an administration delegated for our activity for the sisters, run by brother Muhammad Abu Ziyad, may Allah bless him, and he's doing a lot of activity. The last activity I read about is they made 100 lecture about 100 different topic in 100 different places in a short time. So may Allah bless them and give them all guidance, inshallah. I don't want to take much of your time, but with this I conclude, and I congratulate you again and again for this activity. And I say now, alhamdulillah, you have the knowledge. Now you have the responsibility to spread this knowledge to your people, so you won't be among those who hide knowledge, and this is a big punishment in the hereafter. So I know that you are aware of this. So please, spread this knowledge, try to develop this knowledge and spread it to others, so you will be rewarded. And remember that we are very proud of you, because you are, as I started my speech, Sufara. Sufara, you are ambassadors of Islam. وناخذ دعوانا الحمد لله رب العالمين. عرض موجز عن برامج إداري المهتدين الجدد يقدمه الأستاذ حسن محمد الأسمري، مدير إدارة دعوة وتوعية الجاليات، مع المهندس عبد الله بن ظافر الشهري، المشرف على الدورة التأسيسية للمسلمين الجدد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة رئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني دعوة إرشاد توعية الجاليات دكتور عبد الله أبو عشي، أصحاب الفضيلة أعضاء مجلس الإدارة بالمكتب التعاوني، أصحاب الفضيلة الحاضرين، الشيخ فهد الشهراني مندوب مؤسسة الراجح الخيرية، أسعد الله مساءكم بكل خير، وجمعنا وإياكم في دار كرامته كما جمعنا وإياكم في هذه الليلة في خدمة دينه. حقيقة هذه الليلة ليلة سعيدة، كيف لا ونحن نقدم لدين الله في وقت تكالب الأعداء على هذا الدين، وفي وقت أمتنا الإسلامية من الحاضرين في هذه القاعة من جميع الجنسيات يعانون الأمرين من أذية هذه الطائفة الخبيثة التي انتشرت كالسرطان في العالم الإسلامي وغيره، الطائفة الشيعية الاثنى عشرية. إننا في هذا المكتب المبارك وبقيادة هؤلاء الإخوة الفضلاء في مجلس الإدارة، وعلى رأسهم أخونا وحبيبنا المؤسس فضيلة الدكتور عبد الله أبو عشي، لا نألو جهدا قدر استطاعتنا في خدمة ديننا وفق توجه دولتنا المباركة في دعوة جميع الوافدين وجميع المستفيدين والسائلين عن دين الله بالحكمة والموعظة الحسنة على المنهج السوي الوسطي
سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقبلها كتاب ربنا القرآن الكريم. حقيقة هي رسائل شكر لمن قدموا حقيقة العمل وقاموا به، ولعل هذا البرنامج هو جزء يسير من برامج أخرى نوعية لا يتسع الوقت لذكرها، وإن كنا نظلمها بعدم ذكرها لكن نوجز من أجل هذا البرنامج. أنا حقيقة أشكر فريق العمل الذي أشرف وتابع على هذا البرنامج، بدءا بأخي الشيخ محمد التوم، وأخي عبد اللطيف أحمد المرعي، وأخي المهندس عبد الله محي الشهري، وأيضا العاملين في المكتب والذين يقودهم أخي الداعية والذراع اليمين للإدارة الأخ علي لمح، والإخوة الدعاة خريجو الجامعة الإسلامية والذين لا يألون جهدا في تقديم العون والتوجيه والتعليم لأبناء الجاليات المقيمة في هذه المنطقة المباركة. أيضا شكري للدارسين الذين ضحوا مثل العاملين والمتعاونين بأوقاتهم وأوقات أسرهم، شكري لهم ودعائي لهم ولبقية الأخوة. أشكر أيضا عائلتين مميزتين انتمتا للمكتب انتماء حسيا ومعنويا، الأخ يوسف بن جامين وعائلته، والذي يعني في هذه الليلة سوف يكون هناك مفاجأة من هذه الأسرة المباركة، والأخ عبد الرحمن بن ليقان المهندس بشركة الاتصالات، والذي سخر وقته وماله وأسرته لخدمة دين الله والدعوة إليه في أوساط الجالية الفلبينية. لعل هاتين الأسرتين المباركتين، الأخ يوسف بن جامين والذي أسلم بفضل الله عن طريق هذا المكتب عندما قدم للمملكة قبل وقت يقارب 6 سنوات، وكان عاملا في إحدى المؤسسات للإنشاء، ثم أسلم وحسن إسلامه، ثم أصبح داعية، ثم أسلمت أسرته، ثم كان آخر من أسلم من أسرته ابنه الصغير البالغ من العمر 10 سنوات عندما ذهب لاستخدامه قبل شهر من هذا التاريخ. ما شاء الله. الذي قرأ القرآن قبلكم قبل قليل أمامكم هو الابن ريحان، ابن المهندس عبد الرحمن الفلبيني، وهو أيضا من طلاب الدورات. لعل هذه الأمور وغيرها الكثير هو ما يعزينا ويصبرنا، وإن كنا وإياكم جميعا نسعى ونتسابق إلى الأجر، ونحتسب على الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والقبول. بفضل من الله ومنه بلغ عدد المسلمين في هذا المكتب المبارك، والذي هو ثاني مكتب أسس على يد أخينا الكبير الشيخ الدكتور عبد الله أبو عشي، ثاني مكتب أسس في المملكة بعد مكتب القصيم. وبلغ عدد المسلمين بفضل الله ومنته وكرمه 5601 من 39 جنسية من الرجال والنساء في الداخل وفي الخارج، ونسأل الله لنا ولهم الثبات، وأن يأجر جميع من سعى وقدم في هذا المجال. برنامجنا هو دار المهتدين الجدد، وكان حلما راودنا في هذا المكتب منذ أن كانت فكرته من أخي الدكتور عبد الله أبو عشي من زمن طويل، وسعينا كثيرا، لكن الله وفق هذه المؤسسة المباركة مؤسسة الشيخ سليمان الراجحي باحتضان هذا المشروع. وحقيقة هذه المؤسسة المباركة لم تكن راعية، بل كانت شريكة في التأسيس، وشريكة في التفكير، وشريكة في التنفيذ، فنسأل الله أن يجعل ذلك في موازين حسناتهم. هذا البرنامج بحثنا له عن دار مناسبة، ووجدنا المكان المناسب، وتم تأثيثا حديثا كاملا. حرصنا على أن يكون المكان قريبا من المسجد، ولعل الفكرة الرئيسية في هذا المشروع هذا الدار أن يعيش المسلم الجديد أو المهتدي الجديد أو العائد إلى الإسلام الجديد أن يعيش الحياة الإسلامية سلوك، ويمارس العبادات والعادات والمعاملات ممارسة، لأن التعليم النظري غالبا يعني أثره ضعيف وأحيانا لا يبقى. يأتي المسلم الجديد ويقيم نهاية هذا الأسبوع أو يتردد على هذا الموقع إذا لم يقيم
يتعلم الطهارة كاملة، يتعلم الصلاة كاملة، يتعلم آداب الطعام، الآداب الإسلامية كاملة، ولعل هذا الهدف الأسمى لهذا المشروع. أيضا من أهداف هذا المشروع أنه يعد مأوى لهؤلاء الإخوة الذين تركوا دينهم. وكما تعلمون يا أحباب أن مفارقة الدين، وإن كنا نحن نعتقد بفضل الله ومنته علينا بالإسلام أن ديننا هو الصحيح، لكن من يفارق دينه أو عقيدته أو ما تربى عليه سنوات طويلة ليس بالأمر السهل. عندما يفارق دينه القديم يشعر بغربة كبيرة. إقامته في هذا الدار تكسر هذا الحاجز، تبني جسور التواصل مع إخوانها المسلمين. وقد يعني أنعم الله علينا وعلى هؤلاء الإخوة بإخوة فضلاء بذلوا من وقتهم وضحوا من أجلهم، علموهم تعليما عمليا، وقفوا معهم أوقاتا طوالا في تعليمهم العبادات والمعاملات. هذا الدار أيها الأحباب حقيقة هو تم تأثيثه وتجهيزه تجهيزا كاملا من أجل أن يشعر المسلم الجديد عندما يأتي إلى هذا الدار أنه في داره أو في بيته أو عند أسرته. تم انتداب الأخ علي لمح جزاه الله خير مساعد مدير الإدارة تقريبا 3 مرات إلى مدينة جدة وغيرها من المدن، استقى كثير من الأفكار من المكاتب الأخرى. أيضا تواصل مع كثير من الشركات التي تؤمن مثل هذه الطلبات من أجل تجهيز مكان لائق بهؤلاء الإخوة وقبلهم بهذا الدين الكريم. تم تأثيث حقيقة صالة كبيرة تتسع لعدد كبير من الإخوة، ثم تأسيس أيضا صالة أخرى مجهزة بجميع أجهزة العرض الحديثة لعرض جميع المواد الدعوية والتعليمية المرئية والمسموعة. تم تجهيز الفصول التعليمية بأحدث تجهيز من عرض ومن أثاث ومن كراسي. تم تجهيز مطبخ يعد فيه وجبات لهؤلاء الإخوة. تم تجهيز مكتبة كاملة ورقية، وجاري العمل أو قطعنا شوطا كبير في تجهيز مكتبة إلكترونية مماثلة لهذه المكتبة. أيضا تم تجهيز صالة اجتماع أو قاعة اجتماعات رئيسية لاحتضان التخطيط والمتابعة لهذا المشروع. بفضل الله هذه ثمرات هذا المشروع وجهود هؤلاء الإخوة من هذا الفريق المبارك والعاملين في هذه الإدارة. نسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم وأن يجعلها خالصة لوجهه، وأن يتقبل الأعمال والأقوال. ولا أطيل وأترككم. طبعا هناك ما يتعلق بالتأسيس هو جزء رئيس حقيقة في البرنامج، وهناك برامج أيضا أخرى. الدورة التأسيسية والتي سوف يتكلم عنها المهندس عبد الله بعد قليل صاحب البرنامج حقيقة من باب المكافأة للإخوة، ومن باب أن زيارة المسجد الحرام تغير مسار حياتهم تغييرا كاملا عندما يصلون إلى البيت الحرام. رحلات العمرة منتظمة للدارسين، تم إجراء أو تسيير تقريبا 3 رحلات عمرة لهؤلاء الإخوة، ومن فضل الله كان لها أثرا كبيرا عليهم في رسوخ الإسلام في قلوبهم وتمسكهم، بل أصبحوا يسعدون بوجودهم في هذا الدار تقريبا أكثر من أماكن سكنهم وأعمالهم. أترككم مع أخي المهندس عبد الله يتحدث عن الدورة التأسيسية والتي هي جزء مما قدم في هذا البرنامج المتميز. السلام عليكم. وعليكم السلام. حقيقة الدورات الشرعية التي هي جزء يعني رئيسي في برنامج دار المهتدي الجديد تعتمد في انطلاقها. أولا عرفنا الدورة، من المستهدف وما المقصود بالدورة وإلى ماذا نريد أن نصل في نهاية هذه الدورة. الحقيقة هي عبارة عن أول خطوة وأول معلومات وأول سلوك يحتاجه المسلم الذي يعني دخل الإسلام حديثا. فاختيرت المواضيع بعناية لتحقيق هذا الهدف. هي اللبنة الأولى في إحداث التغيير في حياة هذا الشخص، نقله من دين إلى دين الإسلام. فكانت هذه هي هدف هذا يعني رؤية الدورة. أما أهداف الدورة فلها الأهداف التالية،
نريد في نهاية الدورة أن كل أخ من الأخوة الكرام أن يكون حقق هذه الأهداف، منها بيان قدرة منزلة نعمة الهداية، كيف يكون شكرا، التأكيد على معنى الشهادتين ومقتضاها، التعريف بأركان الإسلام والإيمان، تعليم المسلم الجديد كيفية الوضوء والصلاة، تعليم المسلم الجديد ما يقوله في الصلاة باللغة العربية، تذكير المسلم الجديد بأهمية ومنزلة الصلاة، بيان ما يجب على المسلم الجديد في المعاملات، بيان ما يجب على المسلم الجديد الابتعاد عنه من المحرمات في المأكل والمشرب ونحو ذلك، بأسلوب مختصر سيرد شرحه الآن. أولا عندما يأتي الأخ المسلم حديثا يتم استقبالهم، تعريفهم بالمكتب، بالدورة، بماذا سيجدون في الدورة، ثم تعريف بسيط وترحيب، ثم تسجيل وأخذ البيانات كاملة في مثل هذا النموذج الذي أمامكم. بعد ذلك يعطى منهج الدورة. المنهج بعد يعني تمحيص وتدقيق قرر الإخوة أن يكون كتاب دليل المسلم الجديد، كتاب شامل فيه كل ما يحتاج المسلم من أساسيات، بالذات المسلم الجديد، مخدوم خدمة يعني ممتازة بصور بألوان، وكذلك شامل وعبارة عن فصول، كل يعني مثل أركان الإسلام كل واحد مفصول في فصل واحد. ولها أيضا موقع إلكتروني الأخوة مترجم إلى 22 لغة ومزكى من عدد كبير من المشايخ، ويستفاد منها على الشكل واسع جدا لهذا الأيام. أما مواضيعنا من الكتاب، مرجعنا الكتاب، لكن المواضيع التي قررنا أن تكون لهذا الأخ القادم الجديد فهي العقيدة والإيمان، وركزنا فيها أكثر من غيرها، ثم أركان الإسلام الخمسة، ورأوا الإخوة أن يكون هناك أيضا حديث عن بعض المحرمات التي يجب أن يجتنبها المسلم. فمثلا في العقيدة والإيمان احنا حددنا هذه النقاط كلها من الكتاب طبعا، ويعتبر الدارس مجتازا للدورة عندنا في هذا الفصل إذا استطاع أن يتقن هذه النقاط في العقيدة. بالنسبة للطهارة أيضا كذلك، هذه النقاط المحددة من الكتاب، وكذلك الصلاة، الزكاة، الصيام، هذه دروس تعطى، أيضا الحج، وأخيرا المحرمات. هذا ما يقدم في الدورة على مستوياتها، وعلى الأخوة يعني اجتيازه باختبارات سيأتي توضيحها لها. أما طريقة تقديم الدورة للأخوة فهي يعني جزء عملي تطبيقي وجزء نظري. فالجزء العملي مثل الصلاة، الطهارة قبلها ونحو ذلك. بالنسبة للجزء النظري فهي الأسئلة السابقة في كل فرع، في أركان الإسلام وفي العقيدة وفي المحرمات، ويحتاج الأخ دراستها وممارستها مع الإخوة. ثم متى وجد في نفسه الاستطاعة، الأخ الدارس القدرة والإتقان وزكي من الداعية اللي معه، فممكن يتقدم مباشرة للاختبار، لا وقت محدد، لأن في فروقات حقيقة كبيرة وظروف الإخوة تختلف، بعضهم لديه فرصة والبعض عمله شاق إلى حد ما ونحو ذلك. فمتى وجد في نفسه الفرصة فنحن نجهز أسئلتنا وعدتنا ونختبره وننقله إلى المستوى الأعلى حتى يمشي بسرعة ويستفيد من الوقت. إذا بالنسبة للتقييم عندنا تقييم عملي وتقييم نظري، هذا لكي يجتاز الدورة من مستوى إلى مستوى أعلى. فكل الاختبار العملي من 100 والنظري من 100، وعليه أن يجتاز الدورة بما يفوق 70% حتى يجتاز وينتقل إلى المستوى الآخر. هذا نموذج التقييم. أما وسائل وبرامج تحقيق أهداف هذه الدورة المختلفة فتتمثل في الآتي. قبل ذلك وقت الدورة حقيقة هو يوم الجمعة، لأن يوم الجمعة يوم إجازة العاملين تقريبا، وبالذات في الفترة الصباحية، فهو يقام في الفترة الصباحية، وعلى النحو الموضح أمامكم: وجبة الإفطار، ثم الدورات نحو ساعتين
ثم خطبة وصلاة الجمعة، وأحيانا برنامج اجتماعي. من الوسائل الدروس الجماعية. هذه الدروس الجماعية في القاعات التي تم إعدادها وتكلم عنها الشيخ حسن، وتلقى للجميع. عندنا أيضا من الوسائل اللقاءات الفردية. اللقاءات الفردية لمراعاة الفروق الفردية بين الدارسين ونحو ذلك، فنحن نحتاج كثير نعتمد في هذه على الأخوة الدعاة وعلى الدعاة الدائمين في المكتب، وكذلك على الدارسين المتميزين، يعني من نوع من التمرين لهم، وأيضا يساعدون في هذه الدروس أو اللقاءات الفردية. عندنا خطبة الجمعة يتم إعدادها بعناية وتقدم للأخوة لتخدم أهداف الدورة، وهي تقام في المكتب كما في الصورة. كذلك التوزيع عندنا توزيع مدروس، ويوزع كتب مجانا على الدارسين، منها طبعا كتاب دليل المسلم الجديد الذي هو المنهج، وغيره من الكتب التي تساعد وتسهم في تطوير الأخوة. من الجوانب الهامة التي يعني ركز عليها من بداية الدورة هي تنمية جانب التعليم الذاتي لدى الأخ الدارس، لأن حقيقة الإخوة أحيانا لا يستمرون في الدورة، أحيانا ينتقلون، يعود إلى بلده. فنحن في الحسبان أخذنا بأن هذا الأخ يكون لديه الأدوات والآلات التي يطور بها نفسه ولو ابتعد عنا. من ذلك نعطيه مواقع محددة وموثوقة، نعطيه بعض المراجع، بعض التوصيات، نعطيه الفرصة في الدورة نفسها لكي يقدم شيء ونحو ذلك. يعني وجدنا حقيقة استجابة كبيرة وتقبل من الإخوة جزاهم الله خير. كذلك من الأشياء الجذابة والجيدة في الدورة حسب يعني ما عبر عنها الإخوان اللي هي الأنشطة الاجتماعية التي تقام في المكتب. الإخوان أحيانا يتعرضون لضغوط في أعمالهم، ويعني بشر يعتريهم ما يعتري البشر، لكن نحاول أن نجعل البيئة في الدورة بيئة اجتماعية، يجد الأخ يعني الأخوة الإسلامية ويرتاح نفسيا عندما نحن لا نلجأ يعني إلى ضغط أو نحو ذلك، بل نلطف الجو بمثل هذه الوجبات، الإفطار والغداء، وكذلك المسابقات والبرامج المنوعة والجوائز. أيضا من الوسائل التشجيع والتقدير، ومنها هذا الحفل الذي أنتم يعني شرفتمونا في هذا اليوم، وهناك أيضا تكريم أثناء الدورات في عدة نقاط. كذلك من البرامج المميزة التي يعني عندنا الاهتمام بالإخوة المتميزين. هناك إخوة تميزوا جدا يعني ولديهم القدرة العالية، فهؤلاء يعدون إعداد خاص ولهم اهتمام خاص ليصبحوا إن شاء الله دعاة في المستقبل. وبعضهم يعمل معنا الآن في الدورات نفسها ويستفاد منها بشكل كبير، وحققوا حقيقة نتائج مذهلة وماشيين بسرعة كبيرة. نسأل الله يوفقهم وإياهم. حقيقة أيضا بدوري أتقدم بالشكر الجزيل لكم على حسن إنصاتكم واستماعكم وعلى تشريفكم هذا اليوم، ونسأل الله يجزيكم خير الجزاء. وأخص بالشكر حقيقة إخواني الكرام الذين شرفوني بالوقوف أمامكم، وفيه ويوجد من هو حق من القائمين على الدورة، لكن الإخوة أصروا لهذا فجزاهم الله خير الجزاء. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وصحبه وسلم. كلمة الدارسين بالدورة يلقيها الأخ عبد الله رولاند من الجالية الفلبينية، والذي حقق المركز الثاني على المشاركين في المستوى الأول من الدورة التأسيسية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, we commence by praising Allah subhanahu wa ta'ala
and sending blessings and salutations upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his entire household, family members, as well as all his companions. And may the Almighty bless us all those who have struggled and strive to learn this deen and to protect it, to preserve it, practice upon it, and to convey it to others in a way that today it has got to us. May we be from amongst those who can appreciate, and may we also be among from those who can continue that, so that we may pass whatever we've learned on to our offspring and to others in a way that not only when we benefit, but they will too, and that the deen be preserved until the end of the time by the will of Allah subhanahu wa ta'ala. I pray that Allah subhanahu wa ta'ala make whatever I'm about to say come from the heart to the heart, and I seek His protection from making errors and mistakes, for indeed when we make mistakes and errors, it's from shaitan, and when we have achieved, it's definitely from Allah subhanahu wa ta'ala and His help. My beloved brothers in Islam, first of all, I would like to say thank you, especially those who had participated in the previous programs, and also to our sheikhs and ustads and the staffs and the administration of Abha Cooperative Center for Call and Communities, and also to our sponsors, and also to all of our guests who are gathered here tonight. Today, inshallah, I will discuss an important matter regarding to our belief, a reminder of what we had learned, and especially to every new Muslim rebirths. It has 8 topics summarized, explained briefly in such a way that we may ponder. The first topic I had was the greatest blessing ever. Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed countless blessings upon us. In the Quran states, and if you should count the favors of Allah subhanahu wa ta'ala, you could not enumerate them. However, all these blessings will cease to exist because of the lifespan that we had, and only the blessings that is bound to bring happiness and tranquility in this life, in the eternal bliss in the hereafter, is the blessing of being a Muslim. It is for this reason that Allah attributes these blessings to Him, giving it great honor over the blessing, as the Quran states. Today, I had perfected your religion for you and completed my blessings upon you, and have chosen for you Islam as your religion. He has led us to the right path, guiding us, showing us the light, the truth out of ignorance, and He has chosen us and made us the best community that has ever brought forth for the good of mankind, bearing the testimony of faith, La ilaha illallah. The second was the purpose of our existence. The purpose of our existence in this world is to worship Allah alone, without ascribing partners with Him. As the Quran states, I have not created jinn and mankind, except that they worship me. And the third topic was, if there is any intermediaries between God and man. In Islam, we don't have any intermediaries. The Muslim worships Allah directly, without any intermediaries whatsoever between him and his Rabb. The fourth was Islam. If Islam is a moderate religion, Islam is a moderate religion, which follows a middle course between exaggeration and negligence, extremism, and total rejection of religion. The fifth topic was, if Islam respects all aspects of life and the 5 necessities in this world. Islam respects all aspects of life with justification according to the Quran and Sunnah. It also tells us that there are 5 necessities in this world which are important to achieve honorable life. These are religion, life, mind, progeny, and wealth. And number 6 is
what is the meaning of La ilaha illallah. For many of us knows the reason why this statement was an important thing to all of us Muslim. This statement means to negate that any being other than Allah subhanahu wa ta'ala has the right to be worshipped, and to affirm that it is Allah subhanahu wa ta'ala alone who deserves to be worshipped. Therefore, it is He that we should rely and invoke upon. Anything else, our prayers, sacrifices, must be offered to Him alone, who deserves to be worshipped. Therefore, it is He that we should rely and invoke upon. Anything else. In the Quran states, they were only ordered to worship Allah, keeping religion pure for Him. La ilaha illallah has 7 conditions. The first one is the knowledge that negates ignorance. The second one is certainty. It negates doubt. The third one is acceptance, that negates rejection. The fourth one is submission, that negates abandonment. The fifth one is sincerity, that negates shirk or associating partners with Allah. The sixth is truthfulness, that negates falsehood or hypocrisy. And the number 7 is love, which negates opposite of hatred. And the last, and the number 7 topic is about ibadah. This term comprises all the words and deeds which Allah subhanahu wa ta'ala loves and approves, of which He has commanded or recommended, whether such words and deeds are apparent, such as the prayer, zakat, or the pilgrimage, or hidden, such as love for Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam, fear of Allah subhanahu wa ta'ala, reliance upon Him, and seeking His assistance. And the last one is about shirk. It is the act of associating partners with Allah in worship. It is considered to be the greatest sin in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala, and is the only sin which He never forgives without sincere repentance. The Quran states, Allah does not forgive anything being associated with Him in worship, but He forgives whoever wills for anything that other than that. When the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked about the greatest sin in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala, he replied to set up rival to Allah in worship, true, though He alone created you. Sahih al-Bukhari. And shirk has 2 types, which is a major shirk and minor shirk. And I'm going to conclude my speech regarding with the dua. May Allah subhanahu wa ta'ala enlighten our hearts and minds, that we may see the straight path, and make us amongst those who struggle to earn your pleasure with all sincerity. بدأ أخونا عبد الله بحمد الله والثناء عليه والدعاء بالمعونة والتوفيق، ثم الشكر للمشايخ والأساتذة والفريق المساعد والمتابع من المكتب التعاوني، وكذلك الجهة الراعية للبرنامج مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية. وقد أكد على جانب مهم ألا وهو إدراك نعمة الهداية، وأن الله أكرمنا بالإسلام وأضاء لنا هذا الطريق الذي أتم النعمة به وارتضاه لنا. يقول الله سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فنحمد الله على نعمة الإسلام ونسأل الله لنا ولكم الهداية والتوفيق. ختاما، يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يتقدم بالشكر والعرفان لمؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية على دعمها السخي لبرامج دار المهتدين الجدد تأسيسا وتجهيزا، ولجميع برامج الدار. ودرع المكتب يقدمه فضيلة رئيس مجلس الإدارة الدكتور عبد الله بن علي أبو عشي لفضيلة مدير مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي بأبها.
وتتكرمون جزاكم الله خير بتسليم الشهادات للدارسين. الداعية أمير الدين يقرأ الأسماء حسب الكشف.